دائما يديروها لي، دائما يديروا، دائما يديروها، دائما دائما ما يعطونيش la sauce، c'est pas normal. مساء الخير، مساء النور، اني زعفانه. اوه نتوما تاكلوا في الطعام وانا ناكل في الناشف، وزيد ما يعطونيش. علاش دوك ولاو يديروا هكذا؟ الصماطه ما يعطونيش la sauce. سبحان الله العظيم. حنا غلقنا الكوزينة اخو، الكوزينة انا غلقتها، رحت خرجت دوك نوريكم واش شريت. ماشي تحت الروبا، يا تبرادي يا تبرادي، يا تسخاني يا تسخاني. نروح نعاطي شوية، نجيب la sauce. عيوني واش عمري زين اختي، انا غير الطبخة هنا، ها منا شريه ودني حوايج. شفت ال salopette تهبل بالوقت، عجبتني يا اختي، عجبتكم عباكم. درت la taille وراسي ما غير درتها اختي. بارطاجيو ال live. درتها la taille، درتها يا جدكم دوز جاتني. واخا تقول لازم تعرب، عندي شوية كرش من الماكلة اللي ناكل، عاد خرجت لي شوية كرش على جالعون ويمات ال fast food هذا. والله لازم ننقص شوية قسما بالله. لازم ننقص، استناو نروح نجيب la sauce ونجي، استناوني دقيقة. شتي قال لك لازم تخلصي، دوك نجي. فسدت البلاد خلاص، فسدت البلاد هذه خلاص، فسدت، فسدوها. كنت هاد la sauce يعطوني وحده هاك وتجي معاها هادوما الوسمه، قال لك خلصي 25 سنتيم بعد نقصوا لها. دوكا موافين هكذا يعطونا، دوك هادوما زوج ب 50 سنتيم غير بالدراهم خو. يلصقوا اللي حابة نتغرب تعيا والله غير راح نضرب ال Red Bull اليوم، نخلط général عيانه. اش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واش خو ça va خو l'Algérie خو ça va شوية خو. لا لا بصح حنا عجبك نقول خو، بصح كل حاجة تاع البنات نسا نشريها. شوفي cute، نشري des sandales تاع نسا. شوفي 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 شحال شابه، شريتها parce que عندي salopette. شوفي شوفي شوفي، نقول يا خو بصح نلبس غير حاجات لي هذه جبتو على جال وحدين واسمو عجبك اختي. نقول لك خو بصح نضربك، شريت واحد la robe تشوفيها العب العب يا خويا، العب تلعب وحدها. نقول يا خو بصح الانوثة كاع عندي اختي. ça va خو شو يطقطق من داخل. شوفوا هكذاك ونشري، كانت خاصني عصارة بصح كي نولي ان شاء الله alors بالك نديها معايا. شوفوا شريت عصارة نحبها هكذا باش نعصر القارص، لقيتها شريتها. دوك نوريكم واش شريت. شريت واحد ال salopette شحال شابه، قعدو ناكلو بعد ساهل. شوفوا فازو لا تشيتشي، فازو تشاتشا ماشي تشاتشا، فازو لا تشيتشي، faut dire لا تشيتشي عمرين. هيا ونقصروا رواحو رواحو، ما تزمروش بزاف. هذوك الطفال نشطح بيهم اختي، راه عندي حصص تاع رقص شرقي، انا محتوى رقص شرقي. هاد الطفالتين على 1:30، 1 2، فهمتي؟ هادو هكذا خو كيف صغروها، راحت هاد البلاد. لا تضربوا في الطعام زكاره فيا، لا تضربوا في الطعام الشحفيه والزكاره فيا. Je passe ma vie à manger، انا راح نضيع شفتي، راني نافه. وقت الماكلة mais تجي حنونتي، روحي ترعاي بعيد. طلعوا لنا ال live ماكوش بزاف. نديرها لكم هاد la recette تحبوها؟ ماشي بنتيكي هيا ça va. نروح نجيب تيشو ونجي، سمعت لازم مشيان. دوك نزيد طوماطي ناكلها غير بالحاره. واش راكم دايرين؟ والله غير ندير لكم الوصفة كي نولي ان شاء الله. واش طيبتهم؟ abonnez في اليوتيوب تاعي اللي ما رامش معايا، بربي ان شاء الله نديرها لكم. هي الساندويتش تاع اللي قلت لكم عليه تاع Subway. بالكم تقولوا نسيتكم، ها surtout صحاب ال fast-food. غير مع الطعيمة صحتك. فازونا من المغرب، نحبك بزاف. راني جاية راني جاية مراكش حبيبي تنادي. والله ما قدرت نجي هادوك في الصيف، قالوا لي سخانه بزاف، خفت نجي ونندم، وانا نموت على المارشيات كذا. انا نشبع من بعد ساعة. ومن بعد هاني جايتك انت، لو كان ما نحطهم لك سخونين اليوم. هنا تحبس البصاره. اليوم نسمعها زوج كلمات ما تزيدش كاع تدور بيا، خلاص بزاف بزاف، لا العظيم اقسم بالله بزاف. واش يا خو، دوك كي نكمل ونقول لكم نعطيها حقها باش ما تزيدش تبصرني كاع. بغيتي تسمعني اختي كثري هكذا كيما انا شاف. مزوجه انت ولا ماشي مزوجه؟ لا مزوجه نقول لك واش ديري، لا ماشي مزوجه شوية صعيب. نموت عليكم، راكم بديتو تجو عليكم كنت نحوس. رانا début de mois، روحي. Bien sûr بزاف بزاف، حق الله غير بزاف. استنى ونكمل ومن بعد ساهل، تلمو ومن بعد ساهل. حشمت صباح، لا اقسم بالله غير حشمت نقول لهم كسرت شباب live شباب في التيك توك. صح والله ما قدرت نقول لهم، حشمت غير ما تصرتهمش والله بزاف. سبحان الله، علمتها وحلبتها بزاف. عمري وي السنان بكلو، السنان بدا ناكل. شفنا كم الماكلة. شكون وجد حوايج تاع المسيد لوليدي من دوك قبل ما نروح. كريكوات تاع المسيد. دوك نوريكم واش لقيت لهم كي نكمل ناكل. تاع التيك توك لازم نوريها لهم parce que شبوه كادوات هكذا على جال هادي هبلهم. صبح قال لهم ما نهضرش معكم حتى تبعتوا لي هاد العفسة، ماشي دراهم يديسينيو له واحد العفسة. شكون كانت معايا في تيك توك؟ واش يحب تيمو هكذا باش نستعرف بكم قراب ونعرف باللي نتو تحبوني بزاف. واش يحب تيمو؟ هاو جاو كنت نحوس عليكم يا جدكم والله. C'est pas des nuggets. Les nuggets, c'est avec la viande hachée, le poulet. هادوما c'est que du fromage et jalapenos. ما باش لا تعرفوا jalapenos. لا دينا yes شاك راح يموت. ماتوا صباح في تيك توك. قال لي en anglais، قال لي خليهم لي، قال لي خليهم لي وروحي انا نقعد مع كوكو ليفي. I'm gonna look after كوكو ليفي. حق الله مقلق وليني. راني كملت الاولى، عندهم الحق يزيدوا لها 25 سنتيم. عمري على دينا. ايوا دينا حنونتي. Le requin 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 سمك القرش، يموت على سمك القرش. دوك تشوفوا واش شريت لهم. وزدت لقيت له واحدة اخرى. كملتو دوزانو. خصت واحد السربيته دوك نبعثو يشريها برصمه. نصيرة اختي وصاتني على العسل مانوكا، عيطت لها الو oui وين يتباع العسل مانوكا؟ على بالك ما نعرفش وين ما تشريها نتايا. اقسي شحال واعرة هنايا، ايه هايلة حق هاد النعمة العزيزة، حق هاد النعمة. قال لي نشري هاد الحانوت هاد الحانوت، قال لي شحال تحبي؟ وحده زوج ثلاثة اربعة. مسكين حق هاد العهد وربي ساعد. وجيب عبايد دوك روح يجيب اربعة بعد نوريهم لكم. مليحة العسل مانوكا. لي جيتي تسبيني دوكا زينة، خسارة عليك مولكا. سقسيتي لي قلتي لي فازوني حابة نسمان واش ندير، قلت لك لا كي مزوجه. دوكا خسارة عليك تكتبي لي انتي فازو ما كيش عجوزه شنطه. واش قلتي لي؟ non فازو. ريبونديتي لهم ما فهمتش. عليك وعلى العسل مانوكا اختي، ضربي العسل مانوكا تسمعني داوي لك كاع الامراض. وعلاش كي تريبوندي لهم؟ عجوزه ولا مش عجوزه؟ شكون اللي ما تحسش بلي عجوزه يوما ما؟ ان شاء الله اختي امنيها اختي تدخلي للجنة انت وياها. دوك نرد، خلوني نكمل يا اختي. On peut pas parler la bouche pleine. نخاف تحصل لي. اليوم ما تفراش والله خير. واش قالت هديه؟ C'est quoi ton nom? J'arrive pas à lire ton nom. La classe Fazou. Merci ma chérie. La classe يشوفوا la classe. والقليط يتبع القليط. Merci beaucoup pour les étoiles ma chérie. Bon, j'ai ما لقيتش فيروز. يا عمري صحاب les étoiles، عمري واش راكي فيروز؟ Comment vas-tu؟ ان شاء الله تكوني بخير. قولي لي كاحه vacances. Merci beaucoup فيروز. لي سقسيتيني pour ma fille، ma fille n'est pas mariée، ماشي مزوجه. بنتي لولو عاتق اختي، كيفاش تحبي تكون عندها دراري؟ ما عندهاش دراري اختي، مازال ما تزوجت اختي، ما تزوجتش بالاول وال deuxième وال troisième، بعد الاول تاع من وال deuxième تاع من وال troisième. لا يعني اختي كيفاش لولو تتزوج وما نعرضكمش؟ 14 سنة وانا في السوشيال ميديا. او اختي وانتو تري تحيا دازو عمري امال. Merci beaucoup pour les étoiles ma chérie، merci. انتي مليحة بصح ما اختي راني مليحة. قالت لي انتي مليحة بصح تنحي ما تحلبهوش ما تحلكمهمش ترجعي. والله ما فهمت. ما نحلبهمش ما تحلاش يا حنا جزائريين ما تحلاش. خلي ال live يسخن. كاين راهم يعروا لكم ويسبوا كل يوم هكذا يحوسوا على المشاكل هكا. انا خاطيني، انا الحمد لله مقصطيه اختي، عندي la sauce تاعي راجلي الحمد لله، والتاويل درتو بكري ما رانيش نجري مور الدنيا اختي. وليدي قال صنداله جبت له اربعة، قال صنداله جبت له اربعة اختي، بصح الصنداله ما نلبسهالوش في الطريق غادي يجري بها نديه بها لبلاصتها. ولا عندي passeport français وعندي passeport انجليزي، دوك عندي الازرق. OK نروحو نوريكم الازرق اختي. وعندي bien sûr ال drapeau الجزائري ندخل به للبلاد راسي مرفوع اختي. C'est qui؟ C'est les délices de فازو. خنوت على صابرينا صاحبتي تقول لي فازو. بعتها البارح عند الشوا يا اختي، قلت لها برا الصما كي نتلاقاو راس الصماك لا رحت لباري غير تديني ناكل عند هذاك الشواي، عرضتني direct. ورحت اليوم شريت la tenue اللي نروح بها. انتي مريضه اختي، هادو هما صحابات اختي، قالت لي نروحوا لهذيك البلاصة، قلت لها ما كاش مشكل، براس الصما تديني عند هذاك الشوايه اختي. بس مخلوعه اختي، مش مخلوعه حنوتي. 14 سنة مازال ما عرفتيش فازو. بالك انت كان في عمرك 10 سنين كنتي مازالك ب les couches وحطوها في تيك توك. عباك 14 سنة السوشيال ميديا، قلت نقص عام، كل خطره نقول لكم 12، جازوا عامين وانا نقول لكم 12 سنة 12 سنة، من العام اللي فات وانا نقول لكم 12 سنة، اقسم بالله. Alors حنونتي بالك انت كنتي ب les couches، لا في عمرك دوك 20 ولا، وانا كنت ندور في السوشيال ميديا حق الله ما نحيتي la couche. جاي تقولي لي انت مخلوعه عليهم، انت مريضه اختي. وقتاش تجي؟ جرا في افريل، بعيد الشهر يا ربي، بعيد مزيان ما حلفتش، في سبتمبر. صباح النور، سلام فازو يا اختي، مرحبا اختي. حنا قالت لك السكوت على الاحماق جوابه اختي، واللي تحب تقلط تقلط، رانا قاعدين العام طويل. Algéroise ونص اختي، اللي يحب نصرف له يجي نصرف له بالبارد اختي، كيما هادي هاك. نوض على 7 تاع الصباح اختي، وقت على 10 تاع الليل، الحمد لله يا ربي شابعه نعاس يا اختي. ما نحس بالسخان، ما نحس بالسخانه في الصيف، ما نحس بالشتاء وبالبرد في الشتاء اختي، الحمد لله يا ربي مستورة. انت نور القلب وعمري، انا نحب صباح الفخامة والعمر والكبده، نموت على الاعلام تاعكم والبنات، نساء بنات فاميليا، في خاطركم ان شاء الله، وان شاء الله طلعوا لنا الاعلام، وان شاء الله يا ربي يتقصفوا ويتنحاو كاع يتكادوا ملا بنات ندادب. Malgré que بلادنا فيها غير 3 2 5. الحقيقة والشي يسقم حتى نهار تتحرر فلسطين، شبعونا كاوكاو كاع، غير الخرطي اللي يجي يقول لك يسقمها يزيد يعميها، الجيب يسبق. حنا والله عمرنا ما حوسنا على الجيب، ما قدرناش نسقموها، كل خطره يخرجوا علينا الاولاول باش نزيدونا. وشنو هي الاولاول تاع الناس المحترمين يشبعوا لهم، راكم تعرفوا. C'est la première fois نشبع 20، جبت 20 قعدوا 5 عجزت عليهم، نقدر لهم البنات راح نموت، شبعت كنت ميته بالشر. حق الله غير كنت ميته بالشر. فازو نحبك انت عمري، انت عمري، انت اذا تحبيني انا نموت عليك، نزراق عليك direct. حياتي ماكله وحاجه تدخل نحا vacances، اني رايحة زوج بلدان اوروبية، انت حكايتك وهذيك اللي حطيتيها يا وتند هذيك اصلا وجهك حطي فيها. اني حاسه بحالتك، دزي معاهم اختي، وتشي تاع وجهك وتشي غير الماكلة. انا رايحة زوج بلدان نافه اختي، والراجل يفشش فيا ويقلش فيا وراح يشري لي العسل مانوكا اختي، غير ندير هكذا la peau، دير هكذا la peau توليك la police اختي. وانا حاكمه طريقه اختي غير تقلاش نسمان كيما قالت مولكا، مولكا يتحوس على السمانه اختي. بعتي لي في ال privé قال لك اختي قد كثري العسل مانوكا، اختي كثري لها الجوز واللوز وكاع والضربي، وقولي فازو قالت الهرمونات تاعك كاع يتهرمنوا. كثروا لنا ال j'aime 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 البنات باش ما يتقبضوناش على la page، تعيشوا كثروا ال j'aime باش ما يضروها لناش للصيف، باش تجوزوا الصيف معايا ولا نروح للتيك توك. في عمري 46 سنة كي نوريك ال passeport تاعي الازرق الاخر، الازرق تاع الانجليز هذاك نوريك العمر، ما حبيتش نوريك تاع الجزائر وتاع فرنسا، وما حبيتش البوردو نوريه لك بالازرق. كي نوري لك ال passeport الازرق نوري لك شحال في عمري اختي، 77 في عمري. اسيا نعشقك امور حق الله، راح نتلاقى مع الحباب بزاف غير يبعثوا لي في الانستغرام، راح نجوزوا لكم واحد الايام حق الله غير تنخلعوا ان شاء الله يا ربي. القعدات في البحر وندو الماكلة وعودينا لك، كاين اللي تتهلاو وراس يما العزيزة ما نعيا وندو البغرير للبحر، تفكروا كلامي، ندو البغرير للبحر ونعوموا لكم عومه في الليل في البحر مع حراير الجزائر البنات فاميليا برجالهم اختي. اللي يستقبلوا فازوا برجالهم اختي، تقول له هاي فازو فازو، زيد تقول له صورنا، بعد يقولها لا لا معليش نصور معاكم، تحرقي تحرقي يا واسمك. بصحتك طاطا فاجي عمري يسلمك بك حنونتي. مازالوا ثلاثة راح نموت والله، غير مازالوا ثلاثة عمري تخرج. اختي تهنيت التيمو اليوم، لولو ما خدمتش، شدت وخدمت السمانه كاع، تقول paparazzi مشتاقة الدراهم، تموت على الدراهم، تخمم على ال vacances. هي ال vacances le 14 تلحق، دوك ملي نروح وهي تحت تموت. هي كي راحت لتونس ضربت السمانه VIP، انا ما حسدتهاش. خلي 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 من بعد. لازم صح راني نضرب في الراد بول، راني كملت الاولى، خرجت بلا وليدي اختي استقلال، كنت قادرة نخليه مع بابا، واليوم والله غير خرجت معاه بصح هو يجي ريكوبيريني. هيا نقول لكم ما ماشي ما عنديش مع من نخليه، انا من نهار زاد الطفل متفاهمين، كيعو كي لولو كي ترامي. دوكا ايغيس القطة زيد شوية تولي تعسو. alors تيمو انا يغيظني كي دا vacances، نحبو يا اختي نموت بالفرحه نجيبو، بصح اليوم ما يغيظنيش parce que راح vacances او رايح vacances. لو كان زعما مانيش رايحة vacances مستحيل ما تلقاوهش مقابلني هنا، ما نقدرش نعيش بلا به. بصح الحمد لله ما نقولكمش عاونوني باش نواسمو هكذا، الحمد لله يا ربي. mais دوكا اختي الاستقلال او رايح vacances ما يجيش معايا، ربي يشافيه ويعافيه. يما شكون هو مسكين؟ يما اليوم الجمعة ندعو لخويا، شكون هذا اليوم مريض؟ جواد. تبوني تعليقي تاعي ربي يحفظكم، فازوا عاونيني عندي خويا مريض. ولدي هاد العفايس بعتيهم في ال privé يا اختي الله يعطيك الستر. عندي خويا مريض وكلش بالدليل، والله غير خايفة يضيع من اختي حنونتي. بصح بالدليل يا حنونتي الزينة يا ودي تاقي. شوفي صلي على النبي البنات، صلوا على النبي، صلوا على النبي اختي. انا حطيت لكم un poste، الراجل ربي دا امانته، اليوم راح، اليوم توفى الاخ نبيل كما قلت لكم، رفدوا الفاتحة عليه الاخ نبيل. ربي يرحمه الاخ نبيل، اليوم توفى، اليوم الصباح جا هذاك المرض الخبيث، شهر شهرين كان لاباس به، تنتشر له كاع، ربي يرحمه. راح نقول لك اختي اقسم ربي يشافيه ويعافيه، اقسم حق هاد النعمة وما تحبس لي. هاو عيب قولي لي الدراهم فازوا بالدليل وكاع، ورحمة الحاج ابراهيم راه كاين عفايس بزاف نديرهم، بصح انا ماشي تاع الشوايع تاع السوشيال ميديا، انا خاطيني يا اختي. اوروبا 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 اقسم بالله غير 15 يوم وانا نسوفري، يعطيني باراسيتامول وتاع السعله. لازمك تروحي تشوفي طبيب، ودوك الطبيب ما يشوفناش. انا عندي 3 سنين ما شفت الطبيب تاعي. دوكا في السبيطار راهم دايرين ال GP، الطبيب راهم دايرينو في السبيطار. قبل تلحق 10 تاع الليل ما يجوزكش من 10 الفوق les urgences. كنت مريضه واستهزيت، شتي رحت عند ال pharmacie ليكيديت باش ما نروحش للسبيطار. 15 يوم وانا معاكم نسوفري. لحقت لولو البارح شفتوني في ال live، كنت معاكم ندير في la paella، خرجت لهذاك الشتا واسمع عاود ضربني لصدري، ضربت حفيت هاد الشي كاع باش من الاخر رحت عنده دالي واسمو باش عطاني على جال l'amoxicilline، باش عطاني عباك. هو قال لي نعطيك l'antibio، الروح déjà شربت حبه واني ناكل 3 في النهار، الروح ترجع لي، رجعت لي، فهمتي؟ الروح رجعت لي كي قال لي نعطيك l'amoxicilline. هذه l'amoxicilline جزائريين راهم يجيبوها من الجزائر باش ما يشقاوش عند الطبيب، بصح انا مستحيل نديرها. الجزائر اقسم بالله غير يجيبوها جزائريات من الجزائر، parce que كل خطره فيك بالسيف لا يعطولك الدواوات، ما يعطوش. ال pharmacien عطاني sirop وانا تاني كنستهزا، عطاني sirop وقال لي شربي باراسيتامول وكثري les tisanes. والله ما شربت les tisanes وشربت غير ال sirop و paracétamol على جال راسي. Alors يا الزينه، كيفاش يكون مرض خطير اللي كي تقولي خوك بعيد الشر يا ربي، وربي يشافيه ان شاء الله يا ربي، نقدر نروح ن demander له دواء هنا يا عم؟ شوفي، تاع antibiotique ما يعطوهولكش، وفرنسا ولاو هكذا، فهمتي؟ كارثة في الادويه. يعالجوا، ماشي كيما يقولوا الجزائريات هنا ما يعالجوناش ويحبوا يحفظوا، ما كاش منها. وحده لي complexée اللي ما تتعاونش، ما تعرفش تهضر، ما تعرفش تت complexa قدامهم، شغل يحق. هنا تتعالجي اختي، اي مرض تعرفي تفسريه. اللي تقول لك ما يداوش الانجليز، عرفي ما تعرفش توصل المرض تاعها، ومن داك لازم تجيب interprète حنونتي كي تكون حاجة danger. هما كيديروا لك سكانر ويديروا لك هادي، صافي الحالة يدور. Alors اختي، انا باش نوضح، parce que ما حبستيش وانت تكتبي، تقول لك فازو زعما دارت روحها ما شافتش ال message ولا. صح، انا ال message لو كان قصدتيني في الدراهم ولا قسمتيني في كاش حاجة ولا نقولوا بالك. الادوية ما تزيدش تهضري عليهم. ادوية قسما بالله في فرنسا يقدروا يجيبوا لك بالك باراسيتامول، يجيبوك بالك تطيحوا في كاش، بصح مستحيل مستحيل ادويه. وان شاء الله ربي تكون وصلتك الفكرة اختي. هذاك الشيء شغل قالت لك عاوني لي القصه، انا نشرح، دي حكايتك ودزي انتيا، ما تدخليش روحك. نشرح نحكي، ما تدخليش روحك. ال live ديالي، ال live ديالي انا نعرف نفسر، ماشي باب بوا كيما انتيا اللي راكي تدخلي في روحك، فهمتي؟ نحكي واش نحب، قليلة ادب. هولاند بارت تحتها، ما حبيتش نروح عنده انا باش يشري لي هو. راكي تعرضي على مانوكا بالعاني، ضربته بالوعره وعلى بالو بلي هنا مسكين، ما حبيتش نشري باش نشري ليه هو. يا تدق يدير 45,000 50,000. اقسم بالله ما فهمتينيش حنوتي، merci beaucoup. بصح على بالي وين تتباع العسل مانوكا، ما حبيتش. حبيت برك نسقسيكم تاع ليدل المليحه، المانوكا تاع ليدل المليحه. هذه الاولى كملتها. Master. قولي شا هو الله اكبر. علاه تحررت فلسطين؟ اروح نقول لك يا وسمة، فازوا la classe. يسلمك عمري. سمنت والله سمنت يا البنات، حق الله. هاي نوريكم واش لقيت له، بالك ياخذوا فكرة اللي عايشين في هاد البلاد، يرفدوا عليا شوية. نحلبوا، رانا محلبين بزاف، كاين بزاف اللي علمناهم عفايس وكاع. او لا غابه نبيلة، واش راكي؟ شبيكي؟ علمناهم même frites كلش اختي تربطوني. شوفوا واش لقيت له، شوفوا شوفوا شوفوا، اقسم بالله غير بالسيف. شوفوا. دوك يهبل يهبل. Merci beaucoup la Raba pour les étoiles، merci. دوك يهبل يهبل يهبل. ومن بعد وزدت فين هذه لقيتها في الاخر. لالي بردت هاجو ثانو لالي بردتي وها حي عليا حي. وزدت لقيتو اللي عنده الزهرة كيما تيمو. الحمد لله مرضي الوالدين اختي، هذه حالة مرضية الوالدين. بس يما غير لقيتها له. هاي ليا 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 مع التريكوات تاوعو كاع. واش وريت لكم الصباح؟ شوفوا واش لقيت له حنوني. بصح هذه يبان حيريه. شوفوا اليوم يهبل، اليوم يهبل. دوك نروح نوريها لهم في التيك توك. يهبل اليوم، يهبل يهبل العمر ديالي اليوم. خلاص اليوم ما نلقالوش حل. دوك يشوفها يهبل. حكيم دوك نبعتك للمالديفا اقسم بالله. شوف لك مرة تديها معاك. لقيت كابتيت كاش وحده هنا، راح نبعتك للمالديف اليوم. بلا عقل على يمات لي زيمو، حق الله غير نبعتك للمالديف. ارواح وراس يما ماني مخليتك. انتو نلعبوا وانا نلعب. خو فارغة شغل، ممكن نكون مسافرة فارغة شغل. خو شفتي لقيت له هديه، هذه مهبول عليه، قريب هبل على سمك القرش. اليوم يهبل اختي بالسيف لا لقيتها له. يم يعطيك غنى. شتك شو تقول ضربوني دزه. الله يسترنا يا ربي. تعودت كون جيتي تعرفي البلاستيك تنخلعي به. انا كنتي تعرفي ال dessin animé هذا، هادو على بالك شحال دير الوحدة؟ هادي دير 600,000 دزاير، شريتها 22,000. وراس يما غير كتر 10,000. 10 تاع هنا دير 250، لا ماشي 255. شريتها له 22، هذيك هي 600. هادوما تاع البحر. Bien sûr حنا رانا الموضوع هذا رانا على سمك القرش. واش دخل البلاستيك؟ تي انسانه ما تعرفيش. كاين بزاف اللي علمتهم يلبسوا على ولادهم les dessins animés، les dessins animés هادوما مارفل. هادو مارفل تيمو رامي كبر بهم في عمر 21 سنة. ايرون مان هادوما اركول. حنا كنا في وقتو اركول، انا كبرت به اقسم بالله غير كبرت باركول. كي يدير هكذا هو زل، كي يدير هكذا يتقطعوا كاع حوايجو. هاي تضحك المراة وعجبو طفل صغير حق الله، ما عجبوه يخزر فيا ويضحك حق الله. Alors ايرون مان، كابتن امريكا، سبايدر مان. هذا الحلوف هذا ما نعرفوش بزاف. وهذا اركول، اركول، سبايدر مان، كابتن امريكا وايرون مان. هادوما تاع مارفل. Alors لي تحب تروح تجيبها ما اختي تروح. يا عمري ليك. صح je suis pas مخلوعه، راني نوريكم بالك اللي ما تعرفش باش تتحلى. Déjà des fois ولادكم ما يحبوش يلبسوا بليغة في الدار. C'est des Crocs حنونتي. C'est اركول oui. مارفل شركة إنتاج رسومات حركة. كنا بكري نشوفها كندير لك هكذا يقطع كاع الشوارع كاع. والله العظيم. واش اروحي نقول لك انت يا وسمك اروح الموضوع. اروح نقول لكم. Voilà، انا à chaque fois، chaque fois، chaque fois نقول بالك عندها الحق، بصح علاش دايما هكذا؟ وما قري بالخير، قولي علمتني، وراتني، وسيت معاها انسانه، بصح عيب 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 كبير، عيب كبير الهضره، عيب كبير. يعني انت الواحد يجرح واحد، عيب عيب كبير، ما لازمش. كاين عفايس ينقالوا، كاين عفايس ما ينقالوش، فهمتوني؟ ايه اخكول وحده، ايه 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 الك والله العظيم غير نسيت. كاين اخكول وكاين الك، تلفت برك. سنا نشوفو، سنا باش نديرو الفرق. ايه ما تحشمش، دوك نقول لكم هذا ماشي question ما تحشمش، méchamment اقسم بالله العظيم مش راح ندخل politique ولا، بصح شوية قدر، ماشي زعما انا راح نهضر عليها ولا. ما عليك، هذا هو اركول غلط، هذا اركول، الاخر ايك غلط. شوفي l'association صح جماعة التلفازون. سلمك عمري. المهم تبدلت الواحد قد ما راهي زعما يطلع شوية يكبر شوية سوا يزيد واحد راهو يطلع، بصح اكيد كبري، اكيد كبري، عيب عليك. تراني 46 سنة نقول معليش دوك اليوم، معليش معليش دوك اليوم تحشم، معليش دوك اليوم تحشم، صح بزاف بزاف. وكاين ناس يعني انا على بالي بلي الواحد يكبر مع مخه، الواحد كل خطره يزيد يكبر، يزيد يتعلم، يزيد يشوف الدنيا اكثر. ما شكيتش انايا تسمع من الناس بزاف، ما شكيتش تسمع يعني انت كانه حاجات رايها، يعني انت يضل يا واسمك، يعني نقول لك يا واسمك يضل رايك، بصح عيب عيب. نقولها انا كي كنت نلبس les baskets انت كنتي مازال ما زدتيش، انا كي كنت نلبس sport انت كنتي مازال ما زدتيش، انا كي كنت نواسي هادو انت كنتي مازال ما زدتيش. يا اختي شكون علمك؟ شكون علمك؟ شكون علمك باش تجي اليوم تقولي هادي وهادي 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 وهادي؟ اقسموا بالله واليوم الجمعة عيب. فازو ترحبي بيا ولا نروح؟ تحبي تروحي روحي اختي، انا قد جاني دوك عينيا في واسمو راح نرد عليك، او مع عبد الغني ولا ربي يعطيك. لا يا اختي بصح ما تجيش تهدديني في ال live تاعي ترحبي بيا ولا نروح. ما شفت انا اختي، ما شفتكش تروحي ولا تحبي روحي، بقى على خير، غلقي الباب موراك اختي. يمد الحم، شكون ربي الحم يعطي اللي ما عنده سن؟ ما تحشميش déjà كي تهضري هكذا. الفاظ سوقيه، الفاظ سوقيه اختي. تقولي ربي يعطي الحم اللي ما عنده السنان، ما تحشميش على عرضك. انت تعرفين انا باش تحوسي على السنان ولا لا؟ علاش ربي يعطيك اللحم ليك؟ انت مريضه اختي. سن اليأس انا نعبروا على وحده مسكينه بايره ما تزوجت، عمرها ما شافت الزواج وعمرها ما شافت الحياة. انا كي تسميني سن اليأس اقسم بالله غير نفرح. سن اليأس واش معناتها؟ معناتها تزوجت ودرت الدراري وشديت مع راجلي 30 سنة ويموت عليا ويحبني حب غير حب ماشي طبيعي، يحبني حب ماشي طبيعي، وعندي ولادي كبار ما شاء الله، ووليدي الصغير جبت اخر العنقود، نحب نزيد نولد، نحب نروح voyage هكذا. oui عندك الحق. هكذا. قولي عليا سن الياس، oui، سن الياس خلاص. باش معناتها تاع واش راك؟ ما تقلقش، راك في الدار. راني هذا وين دخلت دوكا. جبت دوكا جبت دوزاني. جبت العسل. واش راكي دايرة؟ ها؟ جبت العسل. اه. قول لهم coucou les filles. سلامة سلامة. وراهو تيمو؟ أنا تيمو. تيمو، تيمو. Look mommy, look mommy, she got you. Ça va, جيلي. وشنو تجي ليا؟ ولا مازال؟ انا نروح واحد. جبت العسل. اه، جبت صون. وري نشوف، وري نشوف العسل. قلت لكم يجيب ربعة، وري لي، قلت لكم يجيب ربعة. ها وري لهم المانوكا، وري لهم. اه، مانوكا. ها. اه، 100%، ماشي 70 ولا 75. 100%. او جاب لي العسل اختي. قالت لك سن الياس مسكينه. هيا شحال جبت لي؟ هيا ربعة. هيا بصحتي، بصحتهم، هيا بصحتنا، هيا خلاص، هيا ربعة، صحة، صحيت على خير. اروح ليا دوك شوية. اه صح. gardez les bisous يسمعوا، bye. حشمة تندب، يطلق لي انا في les bisous مع العشية اختي، نحشمة ما يعيش من هاد les bisous تاع ودني. سن الياس تاع عزرينو هدايا نهار كاع هو les bisous. حنا رانا سن الياس عزرينو هو les bisous. ما ينوحوش بيه. بسم الرحمن الرحيم، خلعني شوكاني حق الله العظيم هو مع les bisous. اختي اروحي نولي لك انت يا واسمك، ما عنديش الوقت بزاف. انا ما قلت، قال لي نجي لك، قلت له مازال غير على جال سن الياس. اوه سن الياس، قالت لك حنا 46 سنة هذا وين بدا الحياة اختي. قالت لك سن الياس اختي، هاي حكايتها هذه، عقليتها هكذا. نستعرب بك، وحده قالت لي زواخه، الاخرى قالت لها عقليتها هكذا. هما كيسبوك ويشتموك، يحبوا الناس الزواخه اللي تقعد تقول لك راني نعاني وراني souffrir وحتى واحد ما بيا. كي بالهوفات على الدراهم، يباتوا للصباح يجيبوا في الدراهم، يضربوا في القمار ويضربوا في هدير ودني ودني منا، يديروا كاع المحرمات باش يجيبوا الدراهم. بعد يقولوا لك انا نعيشوا في ولادنا. هذوك يحبوهم، فهمتي؟ وانا دوكا حنونتي كي راكي تشوفي اختي، قالت لي سن الياس، وريت لها سن الياس ديالي. هذيك نسمى الزواخه اختي. وهذوك اللي نهارو ما يوروا لهم ويندبوا لهم، هذوك ماشي زواخين، يقتلوهم كلمة تعباني تعبانة، راني راجل ومراة يعني هكذا. يحبوا لازم وحده célibataire، وحده مزوجه ماشي مرغوب. بصح انا نخدم غير مع اللي حبوا المزوجات مرحبا، اللي ماشي مزوجه مرحبا، البنات الصغير لا مجايين انا نخدم معاكم كاع. انا والله ما ندير البيستون، مش obligé نقول لك باللي راني ن souffrir باش تحبيني. عندك الحق عيشي، مش obligé نقول لك راني نعاني. انا لازم toujours نخلي لكم طاقة ايجابية، معروفة فازو طاقة ايجابية. تحاسبوني بربي ما تشوفوني نهار نعاني ونخرج لكم live. انا انسانه كما قلت لهم قبل في تيك توك، مش انسانه ما عنديش مشاكل في حياتي، صح لا عندي مشاكل في حياتي نحلهم، نعمل المستحيل باش نحلهم. كي عندنا مشاكل وكي عندنا اخطاء، بصح اخطاء ماشي اخطاء، عندنا اخطاء وما عندناش كبائر. الحمد لله من الكبائر، والحمد لله من الدرجة السفلى اللي من النار اللي هي موجودة في ذمة المنافقين. كل منافق هو الدرجة السفلى من النار، والمنافقين هما الكذابين. يعني تعرفوا باللي أي إنسانة ولا إنسان منافق يكذب عليكم وينافق الناس باش يتمحلس وباش يقضي غاياته، أقسم بالله العظيم إنه منافق، والمنافق إليه الدرجة السفلى من النار، وفيها 7 درجات، ويا ويلك يا فاعل الشر. المفيد يا واسمك، المفيد يا واسمك، نولي ليك، نولي ليك ولا مازال؟ نولي ليك ولا مازال؟ نولي ليك. انسانه طاقة ايجابية زهوانيه، على هكا قعدتي صغيره. اختي انا هكذا اختي، وما غير مسكين والله غير شريت له عفايس هكذا صغار كاع ما نوريهمش، حشمت. لا شريت له، شريت له غير les shorts هذوك تاع الورد وكاع خلط عجينه. شريت له short rose عو راس يما، جبت له short rose، rose بالورد، يهبل اختي. هذيك هي. قال له واسمو الريجيم، قلت له بداك دير ما دير ريجيم، قلت له كما تلبس الشورت تحت هنا ما نحسكش لاباس بك اختي. اختي هذوك صحاب السمانه، صحاب العليطه، هذوك كاع صحاب الشكاره كي كاع هكذا يصوب بها هاكا اختي، كسرها القدام ويبدا يدير هكا. حطوها في تيك توك اختي. احنا نموتوا على صحاب العليطه. انا بابا الله يرحمه هكا حاج ابراهيم، كنت حياتي كاع وانا نلعب له بيد سيتي صريحه هكذا، نلعب له بكل شغل يدير ريجيم. قلت له بعد الشر بالغات يا عود ان شاء الله ما يحكمك حتى مرضك ان شاء الله يا خو. بصح لو كان ينحي ينحي العليطه حق الله غير نهبل نهبل نهبل. قلت له ما تشيانش اختي، اختي باش تبان الواحد يبان شبعان اختي بالقليطه هاك اختي. شحال نكره هذوك six pack واحد la taille هاك، نحس الانوثة، نحس نقول شوية دير كيراتين اختي. نحب انا يلعب لك هكذا من ثلاث طوموبيلات اختي، زاد جاب troisième مريضه اختي. شحاره الشكاره اختي حق هاد النعمة، غير يصرف عليا بالمليار دراهمي كاع ليا انايا. انا دوك هكذا trois راح جاب لي 4 مانوكا، جاتني ثقيلة نخرجهم يا اختي. لا نصيره صباح ربي صبحت عليا بالعسل مانوكا، قلت والله العظيم يا عود درت روحي زعما ما نعرفش وين تتباع، نضربوها كنجيبوها اقسم بالله الحانوته وتحتي هنا. دوك كي نروحو دوك نديكم دوره نوريكم وين تتباع. درت روحي ما نعرفش يا خو، قال لي هبلت دوك نجيب لك شحال تحبي، وحده زوج، جاب لي 4. دله يا ربي. شحال نحبكم والله، ربي يرزق كل وحده ان شاء الله بالصحة. les shorts فازو ربي يحفظك ان شاء الله. ما فهمتش واش كتبتي لي، كتبتي لي les shorts تاعش les shorts اختي ديالي، انا متبرجة اختي. احنا لبسنا les salopettes en short اختي، مازال لي متبرجة، ما نلبسش بوكسور. انا حق بيت ربي خطيت من دوكا لو كان نوصل 53 سنة لا كنا من اقسم بالله ما نديرها اختي. كاين 53 سنة يضربوا لك بوكسور. لا كي تهضري على الشورت اختي، انا راني 46 اختي، 46 لا لبست لك الشورت ما تحاسبينيش. انا متبرجة اختي، مانيش بالحجاب بعد نروح نعطيها للترك ولا نعطيها نضرب deux pièces، اقسم بالله ما نديرها. حجاب بعد نلبس والله ما نديرها. انا متبرجة اختي وما رحت جبت نعم راني حجه. كاين جابوا 10 حجات اختي ويدوروا بالبوكسور اقسم بالله اختي، ونحلف عليك يمين. ايه اختي لكن سمعي زعما الشخط، انا الشخط نلبسو ما تعياش تشوفوا فيا بالشخط. راني شريت دوكا salopette تهبل اختي، يا اختي شريتها بالديكوتي اختي، انا نلبس غير décolleté. كان صورتي شحال عجبتني وشحال جاتني شابه، شحال نلبس شباب شنو واتيني، parce que عندي ال corps شباب، عندي ال corps هنا واقف. راح ندير اسم for لندن، راح نبدل les délices de فازو de لندن. فانت في التيك توك دوك ندير لندن باش نولي la base l'Algérie لندن. اختي شوفي كي نخرج انا هنايا، شتي هاي حكايتها كاع هادية يا واسمك، حكايتها كاع هادية يا واسمك. دوك تشوفي، دوك تشوفي اليوم واش يصرا في اليوم، نغلقوها انا وياك. شوفوا شحال شبعت la vérité، شحال نموت على هاد القماش، يفكرني في جيجل في هذوك الروبات تاع bretelles هكذا اختي كي قصها، وشحال كيشنقصوا لها، كيشنقصوا لها يا اختي، كيشنقصوا لها اقسم بالله. غير كانت دير 34 pound، كانت دير 45 يورو. السمانه اللي فاتت شفتها 45 يورو، لقيتها 45 يورو، هذه كانت 45 يورو. شوفوا شحال شريتها من بميزتكم اختي، ميزتكم اختي. كون ما خرجت اليوم مزيان ما رحتش معاهم، وكان خرجت معاهم مستحيل نجيبوه هنا. لقيتها شوفوا شحال شتي، شحال شريتها، شفتو La couleur تهبل اختي صح. شوفي كيش مختومه الخبيثة اختي، راح نحوس لها هذاك transparent اختي، ما عنديش تاع transparent، يا درا وين نروح نشريه؟ هذه كاع ما نبقاش نشري في H&M، وبعد ديك H&M في هذيك البلاد اللي قلت لك لا ما لقيتش هنا هذوك تاع لي لازم نلقى هذوك تاع plastique transparent، parce que راهي مخده عندها شوية اختي. شوفي الشعر اختي، شوفي شحال يا يما كيفاش جاتني هنا، pourtant بوعليطه اختي. يعني بصح لازم نلبس، لازم هاد اليومين ندير ريجيم نهار نجي نلبسها. 46 اختي، ماشي ناعي المخ نوع 45 صاي فهمنا. 46 اختي، 46. علاش كي تقولي لي مالكي مالكي؟ يا صحاب مالكي مالكي مخلوعه، مالكي مخلوعه. 45 45 صاي فهمنا. اقسم بالله غير 46 راح ندير فيه اوت. لونها شباب، ايه شوف شوف مخدومة من ورا عمري اختي، نتمناها لك يا اما كنشوفوا من التحت. شوفي شوفي من التحت كيش عامله اختي، شوف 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 كيش مخدومة من اللور، شوف شفتو كيش مخدومة من اللور. كانت دير 45 pound، شوف شحال شريتها، 11 pound. شوفي اختي كيش عامله من اللور، شوف كي تجي من اللور هكذا تجي مفتوحة اختي، ما نحيش الحزام، الحزام هذا من اللور بعد تجي كاع محلولة. شوف يا يما كي قصتها كيفاش جاتني يا اختي يا اختي يا اختي. ومن بعد واش رحت ديت شريت لها هاد les sabots، يا يما كيفاش حيجوا علامة معاها، يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما. هاد les sabots كيفاش حيجوا شابين معاها، يوقفوك هكذا توقفي. شوفوا كيفاش شريتهم شابين، كيفاش مخدومين من داخل، شحال شابين. انسان سمعناها اقسم بالله غير سمعنا 45. واش بيكي سمعتي 50؟ ان شاء الله يقسمك على 100 اختي. واش راني براجلي، انا راجلي 52 وانا 46. واش بيكي؟ واش لقيتي؟ واش سمعتي 45؟ 45. لا لا شريتها 11 pound. بالك على السن تاعي، والله ما شريتها 45، انت الاخرى شريتها ب 42. لا لا الاخرى اللي راح نلبسها هذيك شريتها ب 42. لا لا هذه nouvelle collection اختي، ما نوريها لكمش اقسم بالله، خليها حتى نهار الصح. هذه اقسم بالله غير شريتها 42، هذه دوك شريتها هذه وما نحلبكش، شريتها منا ما نحلبكش. هذه ضربه اقسم بالله ما نحلكم حتى تشوفوني لابستها. هذه nouvelle، هذه نشريها ب 45. انت مهبوله، عم بالك تهضري على l'âge. شريتها 11 pound، بعيد الشر يا ربي، اقسم بالله ما نشريها 45. انت مريضه والله ما نشريها اختي. عندي كي لقيتها ب 11 pound، شوفي لو كان لقيتها ب 25 pound اقسم بالله ما نديها، نلبسها يومين 3 ايام. والله لا لبستها خطره زوج. هاكو تفايهم اللي عندي، روحي في تيك توك عندي قريب كيما هذه بحبه هكذا، وعندي في ال rouge salopette طلال راهم عندي، بصح هذه نص الاخرين اللي عندي في الغوج. انا حلبتهم كاع يلبسوا ال bretelles هذه، واش بيك اللي لبست روبا كاع انا علمتها. شوف شريتها 11 pound. انت مريضه اختي، على بيا انا بالي كي تهضري على l'âge تاعي نقول لك 46. سمحي سمحي لي اختي، حق الله غير سمحي لي، غلطت والله غير غلط. شريتها 11 pound، 11 من 45. خلاص فهمتوني؟ الحمد لله العظيم يا ربي اللي فهمتوني، الحمد لله. هذه عندي ثاني واحد ال salopette تهبل، salopette بيضا تاع كلاسيك، شريتها عند زارا. شريت لها les sandales، شريت لها les sandales باش نلبسهم اختي. شحال شابين ولا لا، هادو ما يرجعوا لي رجليا يهبلوا اختي. شوف شو شحال شابه، ما نقدرش. عندي واحدة اخرى marron هكذا عندي، ما نقدر لهمش اختي. شوفي هذيك الشريطه خفيفة طريف، نلبسها مع الشوخ ال noir toujours يسطري. نشريها ما نشريهاش، نشريها ما نشريهاش، نشريها بعد قلت والله غير نديها. يقعدوا من العام اللي فات كيما ال marron اللي شريتها في زارا، شريتها ب 55، بصح même دوكا نقدر نلبسها اختي. هذه هي الروبه اللي شريتها، والله ما شريت لها الصباط على عليا اختي، ما رانيش دراهمي، دراهمي نزكيهم. المفيد روحي انتيا باش نكمل معاك قبل ما نروح. بصحتك تعيشي تلبسي، يسلمك اختي. الحلو الحلو بصحتك فاز عمري. شفتوها شحال شري باشيتا 11 pound، هربت هذيك، دات حكايتها وراحت. قالت 45، انت مريضه، نشري ب 45، نشري لازم 5 6 ب 45، انت مريضه. يا اختي نتوما جمانه جمانه تصاوركم كاع، بصح وليت نموت عليكم اختي. كثروا كثروا رواح. وين راكي فازاني؟ في واحد ال centre commercial قد صبعي. انا حومتي كل دوره فيها centre commercial، حومتي 5 6 تاع les centres commerciaux. نسكن في لندن، كلش قدامي. داخل قلبك يا مايكل شي. Hi hi hi، راني في ساغيكيس. What do you want؟ ما روحتش، مانيش رايحة حنونتيني مع باباك. واش ديني هنا؟ ما كاش Primark، واش نروح ندب فيه؟ هذيك روحي قولي لباباك اختي، روحي عكسيها له وقاعدتك، انا ما نشريش. ديريها sur place دوكا، تيك نهبط لحانوت هذا اللي لتحت انا وياك خلاص. ما نقدر، ما نقول باباك دوك يزيد واحد 15 20 minutes يجي يديني. انت هذا واش تعرفي؟ غير شري لي شري لي شري لي شري لي شري لي، انا وياك كل يوم نضربوا شري لي. هو شو تحبي كل يوم تقعدي تبدلي في المخيط. ما يستخنيش، صفتي صفتيهم براسك نهار كاع انت كنتي مكسرة، نهار كاع وانت تروحي تشري تشوفي في الفيلم تاع تايكل. اسمع، كل دوره تشري مخايط، ربع مخايط ربع مخايط لك مخايط، وشري لي الوسم. انا ماشي كنت معاكم ديك الخطرة شريت لها الغلاف تاع la couette بزاف اختي، بزاف يا صاحبي الدعوة. انت ارواحي اختي، شتوها ما تقول لي شتو صح. شكون حاسه بريطانيا تجنى؟ روحي تلعبي على روحك بريطانيا يا اختي، يعطيك غمه. وانا عندي 25 سنة، كيفاش نشوف لك بريطانيا تاعك جنة؟ انت مريضه اختي، بلاد عشت فيها وواسيت فيها، كان في عمري 19، جيت مراهقة انا هنا. واش بيك يا اختي؟ واش بيك تزير على قلبك؟ واش بيك يا اختي؟ انا بعثت لي message، نسمع ال message تاع بنتي ومن بعد ساهل. هاي نحاتو صحتك ويستاهلي كل خير. هاي تعرفت غير شري لي شري لي، تقول لي شري لي المخايط وشري لي الغلاف تاع شري لي الغلاف تاع la couette، ربع مخايط والغلاف تاع la couette. يا خير كيما كنت معكم شريت لها الغلاف تاع la couette. راني كملت الماكلة، كليت غير هادو تاع الوسم. والله ما ناكل اختي على جال هذيك الصالوبات، لازم نشيال. اروحي ننهيها معاك انت يا واسمك. دوكا دوكا خلاص ننهوها. هذيك هي، حنا جوزنا واش كتب ربي اليوم، جوزنا واش كتب الله. يا اختي جيت نايضه الصباح، اروحي نقول لك يا واسمك وزيدتي خدمتيها بك. دوكا هكذا ال profitage عيناني. اروحي نقول لك يا واسمك، حلانا الفم تاعك يا حنوتي، نقولوا merci beaucoup اللي شريتي لي ليو تاع Zara et tout ça وكبرتي وانا يماك ونحبك وكاع. ها بنتي يا لولو، ها بنتي يا لولو، انا كبرتك وولدتك، وعلى بالك من نهار ولدتك بالجوف وما كنتش نشري حوايج تاع الجوف، نشري غير les survêtements غير النايك. لبست النايك قبل منك، لبست واسمو قبل منك، درت ال sport قبل منك. في Alger انت في لندن زدتي، بصح حنا في الجزائر انا لبست الاديداس، لبست النايك، ما خليت ما لبست. درت 11 سنة handball، انا داروا لي champignons في ظفري وداويتو الحمد لله يا ربي، غير على جال les baskets. ما خليت basket ما شراها لي الحاج ابراهيم اختي، وانت مازال لك غير دوك سلكي سلكي على فازو. نايضه صباح ربي، هذه دلال، دلال خداعة المؤمنين، راحت شرات لها تريكو، قالت لها واش نجيب لك فازو؟ قالت لها جيبي لي الجبب، هي قالت لها جيبي لي تريكو تاع l'Algérie. البارح جاو l'ami تاعها، جا l'ami تاعها من الجزائر الله يكثر خيره ان شاء الله، جاب لها deux t-shirts هكذا تاع الجزائر. الصباح هي كانت راكده مغمطه هكذا وجهها مع عينيها كاع ما كش كابتاتني. شرات لي هاد les pantalons، كثر خيرك يا اختي. ومن بعد نوري لكم شرات لي هذوك تاع البحر، تشوفوهم تقولوا لوبات، شراتهم لي عند Zara، انا ما صورتهم لكمش ومن بعد نصور لكم. شرات لي واحد les caftans، واحد les caftans تاع البحر. يا اختي يا اختي يا اختي، كانت راحت ل Zara تاع واحد البلاصة جاية شوية على لندن من الجهة اللي هيك، راحت لتما واحد الوسواس وشرات لي واحد الزوج باش تبلعطني. شراتهم لي يهبلوا. جابت لي هاد les pantalons، كتر خيرها، parce que على بالها انا sportive نحبهم، وال style تاع عندي تاع الوسمه، جابتهم لي تاع jogging. قلت لها كتر خيرك يا لولو. عندها بزاف، شفتوها اختي بنتي مسكينه. روحي يا واسمك نكمل لك، ان شاء الله تكوني تشوفي في ال live. شريت لي les baskets وما قلناش، كتب ربي تشري كحلة نقول لها شري كحله، هذيك هي اختي. رحت جبت لها من القجر هاد التريكو. قالت لك كي شافتني كنت حنا maquillée شويه، قالت لي يا ما، قلت لها واش؟ قالت لي نحي تريكو بالك ديري. قلت لها استغفر الله يا مولانا يا الله. قالت لك كي تهضري مع فازي، انا كي نهبط للجزائر اقسم بالله وان شاء الله هكذا النعمة ما تهبط. غير كانوا اللي تجي ما يقولوا لي سير، ما يقول لي سلفي لي، غير واحد ما يقدر يلبس تريكو معايا. كي نحب نمد direct، انا عامله هكذا، اللي ما عجبهاش الحال تخبط راسها في ربع حيوط. فاميلتي كاع يعرفوني، بنات اختي، ما نعرفش نلبس ونسلف، نعرف نمد. اقسم بالله يا وحده تلبس تريكو تاعي نموت، واحد ما يمس حوايجي، نقطة ضعف. ما ميمتي هكذا دير، ممنوع مازال يمسولي صبابطي دوزاني، ممنوع. هادية ولات تقول لي بالك طاشت. صح انا ندير هاد ال super stay، نلبس تريكوات هلكتها، كي نجي نطلعهم نقيسهم بال rouge à lèvres. ما عليناش، بصح ماشي زعما تبداي تقولي لي هادو يتلبسوا عراض. انا نحب نلبسهم حزر اختي. انتي تقولي لهم جيب لي سمول، انا سكارة في كبراس يما. هادي تنحي البلا اختي، هادي ما نحيهاش à vie. انا كي نروح كي نركب ال jet ski نوري لك بلي لابستها. هادي من 2006 شريتها، عمرها ما تنحات من رقبتي. دوك كي نروح للبحر تلقايها هكذا لاصقه فيا هاك، تلقاي même الماركة ديالها. هادي ما فيهاش تاع كي لابسه ذهب. وهادوما هادو تزوجت بيهم انا، راجلي عقد عليا بربع خواتم، فهمتي اختي؟ انا راجلي عقد عليا، يسمى ماني لابسه حتى ذهب مع ال sport. alors كي تجي تعلمي ما تجيش تعلمي وحده بنت العاصمة اللبسه، انت مريضه اختي. اروحي نقول لك يا لولو ما تدخليش روحك فيا. نلبسو مزير، نلبسو بامبي. البامبي خليناه لك ليك اختي، انت تحبي تلبسي العريض مبامبي، انت خليهم بامبي اختي. انا الله غالب ربي عطانا ال matériel، ما عندك ما ديري اختي. باش تدخلي روحك فيا، يعني قلتها لك مش تدخلي في روحك فيا، يعني قلتها لك يا واسمك هذه الاخرى يا لولو. انا وياك حنا نتخاسروا يا بنتي، c'est bon. تقولي لي ما يجيش معاه، نحي نحي. كي تغلقت عليك دوك تعيطي لي قولي لي شري لي شري لي، ما نشريش. والتريكو هذا اللي لبستو درت به live، دوك نطيشه لك، دوك يجيبوني انا تن من الجزائر. دوك اللي تسقسيني واش نجيب لك قول لها جيبي لي تريكو تاع l'Algérie. دوك قلت لها سكارة فيك. جو البارح جابوا لها واحد دوكو يهبلوا، البارح جابوا لها زوج تريكوات، دخلت بهم واحد زوج تريكوات يخطفوا العقل اختي. انا ما تصرينيش لولو خلاص. تقولي لي تلبس بامبي ما يتلبش هذا يجي يعيط. نحبهم حزط اختي. دوكا عندنا شوية كرش تحرمونا ما نلبسوش، نلبسهم حزط اختي. تخليش روحك فيا، تخليش روحك فيا اختي، نلبس كيما نحب. منين فازوا باش نجيب وشنو؟ منين فازوا؟ هذا من l'Algérie اختي، جابوه لها من l'Algérie اختي. هذه كاع معصية الوالدين داله. يا عمري مسكينه ما عندهاش كاع، راحت عليها هذه داله، راح جابتو لها ما شفتوش حتى البارح. داله واش نجيب لك طاطا؟ جيبي لي الجبات، تجبب على مصانكم. نهار قلت لي ولاو يجوك البارح تبعتوا لي ما يجوك شابين الصراول، البسي الجبات اختي يجوني شابين التصاور اختي، يجوني شابين الصراول. انا مش obligée نروح نشري لكم artificiel ونقعد نختيفي ونقعد نخدم وقاعدتك وعرش الرحمن وهذوك خاطيني اختي. حنا ماشي عم، حنا زمان ما تربيناش وما تزوجناش بعرش الرحمن يتزعزع اختي. حنا تربينا الوجه، الظرافه، الزين. حنا كي تخطبنا تخطبنا تاع بنت فلان وفلان، فهمتي؟ حنا كي تخطبنا بنت فلان وفلان، شكون فاميلتها، شكون باباها، كيفاش مربيه، كيفاش هادي بنت شكون، فهمتوا؟ ما تربيناش بهادي ومعرضه ومكسله ومندبه ومقلبه ومطلعه وحطوها في تيك توك. سمنتيك سمنت شوية هنا، لا لا هادي سمول وحق الله غير راني مشي انا. هذيك شريتها دوكا 38 40، وعباكش معناتها salopette 40، والله ما تدخل لي salopette 40 فرفوري جاتني normal. تي مريضه يا زي طب. راني رايحة اختي، هذا وين راني داخله، سنا نعيط للمسيو يجي يديني. لا لا، سنا نروح نشوف لا يما المخايد، لا لا، نقول له يجي يديني قاري باش ياخذ هو الساشيات. بسم راسي déjà لازم نبدل واسمو كاع تاع التليفون تاعي. déjà يمات تاع الضفارتين، غدوه نروح نقول ما عجبتنيش هاد la couleur، وغير باش نروح لازم ندير rose، نديرهم كاع rose وندير هنا doré. غدوه نروح نقول لها عاودي لي ال vernis اختي، ما عجبنيش. تهنيت لهم اختي، تهنيت لهم كاع. واش راك؟ وين راك؟ اسمع، كي تجي اهبط، كي تجي اهبط، parce que راهي وصلتني المخايد، انا ما قدرتش نرفد باش تكون برك. جبت رامي تيمو معاك، الحمد لله يا ربي. اهبط عو، parce que والله ما نقدر نجيب لها المخايد هذيك، تقلبها جينا، خليني منها. بدات وش بيها؟ بدات تداوس معاك على جال المخايد. لا لا، يقول لك علاش تموتي بالضحك. قاعدة تداوس، تموت على الداوسه يا خو. باتت معمر. هيا خلاص، هيا اروح اهبط باش نشري لها الدوزان، وقالت لك لازم تقضوا لي تعمروا لي ال matériel، نقضي لها الزمر. هي تجي قالت لك نجي نخير دوك الستوتات، بدا يا ما شري لي ما نشري لها والو. خويا تقعد تكون responsable، غدوه تتزوج ما تتزوج. انا الله شتاعها هي كان في عمرها 4 سنين، انا كنت نروح نقضي تقضي العمرة يا خو، انا ما نقضي لهم شي. تهلا في روحك. راني سناك هبط، راني في الحانوت اللي en face هذاك الاخر كاع ما نقولش اسمه، الران هكا على بالك. هيا صحة باي. خليك على السلامة. هاي نقول لكم علاش كانت خدامة ما كملتش حتى 9:30، على بالي واش دارت له حالة. هو واش دار البارح؟ لا عيط نعيط لها ما يكلشي. الو التعيضير، هاي تكوبات. نعيط لها الو التعيضير. اسمعوا واش دار لها، نروحوا نحكي لكم. شوفوا، الو الو، واش لاتشي، واش تحوسي؟ شوفي، لازم نشري، تعرفي هذوك المصامر هذوك اللي big ones. واش نشري؟ وشنو؟ وشنو تعلقي؟ لا باش نشري الغزال اللي ما شو حق بيت ربي، غير طاحت وحدها من الحوايج. انت ما تحشميش ما تخافيش ربي دوكا. اللي يدخلوا هكذا باش يشدوا الخزانة طاحت من الحوايج، نقصي الحوايج. هما حياتي كاع وانا نتوما بالمرطوات. اسمعي والقضيان، واسمعي انت ملي دوكا ملي قعدتي وانت جيبي جيبي وشري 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 وشري. راهم يسمعوا فيك أمة محمد كاع، راهم 2500 وحدة يسمعوا فيك. إيه ما سمعي القضية، قولي لاختي، قولي لهم شقدي لك ولا روحي انت تقضي، انا ما نقضيش. ما نعرفش نقضي الشيء اللي تحبي اختي. ما نعرفوش اختي، ما نعرفوش. انت الدار راح نخلوها لك ترجعيها تشعل، وقضي الفريجيدير رجعي تشعل. يا اخي حابة تسيي في الدار تعيشي عيشه العزوبيه والدار complet ديالك، قاعدي t'imaginer لعبي بويتها بنتي، نقي الدار قاعدتك وشري القضيان، اقضي وطيبي وتتخيلي روحك انت وخوك. هذا خوك طيبي له فارس الاحلام، ديري هكذا قعدي شري دوزان كاع، قضي لعمرك. خاطر كنعيش وحدي، لا لا ديري روحك زعما كيفاش تعرفي طيبي كي يكون انسان. المهم ما كاش يماك اللي تقول لك ديري وفعلي، كي تهنيتي اختي نقي الدار complet وروحي عمري فريجيدير بحر مالك يا اختي، انا ما عندي ما نقضي لك اختي. بقى على خير بالسلامة، خليني مع les fans تاعي، تزيدي تعيطيني نكوبي. هاي هاي dégage، تعرف غير جيب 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 شري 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 شري، هي تدكس في الحوايج في دراهمها غير كيما خلصت اختي. او جاي الراجل او جاي المسيح. دوك نتلاقاو مع عمر السنة نخليه كي يا اختي ما تحبش ويا جيبي لي جيبي لي جيبي لي جيبي لي، اي نساتني كاع واش كنا نهضروا. ديك نولو نديرو live غير الضحك والتمسخير. هذه هي ليا واسمك، هذه ليا واسمك. قالت لك تريكو جاك مزير، انا وراسي ماكم ما جانيش شبه غيورة حق الله. اختي ربيتها وكبرتها دارت روحها زعما تلبس خير مني، زعما هي مشيانه اختي وانا نلبس عريض. راح جابتو سمون هذيك دلالة، هذيك فيك ما يكفيك يا دلالة. كي تشوفي في ال live كي رحتي جبتي لها واحد. انا نهار حبيبتي نجوى حبيبتي كي شرات medium، شرات large، شرات سمول، بعثت لي كاع la famille وعطيتك زوج يا لولو. لا راكي تشوفي في ال live دوك يا بنتي، انت جابت لك تريكو جيت لبسو سمعتي الهضرة كاع تزيد تقولي لي جاك مزير. يا اخ معليش صح كرشي هنا راه يمدوب ليا، بصح جبتيه سمول ولا X small؟ انت يا دلال المرة الجاية كي تشري حاجة شري زوج، رانا زوج انا وياها نلبسو كيف كيف. اختي لا تشيتشي، انا مازال لي لا تشيتشي. راني نحقر في لولا يا اختي، والله هي تحقرني. دوك تشوفي شحال نروحو نحطو لها ياخذ دراهم هاد كسهم. اختي دخلت البارح بالساشيات اختي ما خلات ما شرات لي تريكوت، شرات هذيك زارا كاع خملتها، و les baskets هذوك اللي حكيت لكم عليهم خداعين المهم اللي زاد جابت زوج هاد السمانه. اختي على بالك هذوك اللي تلبسهم مرت محرز وكاع، ما نقولش اسمهم parce que دي خطره live قلبوه لي فيسبوك. يا جدك تشري عندك شحال عندها 60 وحده اختي، les gens ويموتوا منها، دراهمها رايحين كاع gros matériel. انا غير نسرق لها ونلبس معاها الحقره كاع، هي تدفس في دراهمها. زاد جابت deux baskets، هي لحقت ديك خطره وحده وانا جابت لي وحده، انا وريتها لكم في ال live. خلوتي هي تدرس وتقول لي حقدي لي وجيبي لي وجيبي لي المخايط وجيبي لي en plus ايغيس القطة تاعها هي اللي تعفن لها في الفراش. على بالك خطره تقول لك شري لي bed set، شري لي bed set، نقعد نشري لها في les bed set. كاين نسا يشرو bed set واحد ولا يشريو لهم الغلاف تاع واسمهم للدخوسو. هي حبت تمص لي دمي اختي من نهار نخلق وانا نشري لها في الغلافات تاع الفراش. بزاف اختي بزاف، والله غير بزاف اختي. راح نتهنى ودوكا كي نروح واش يا ما هذا واش تعرف راح ندير تموت. ضربت زوج راد بول. يما دوك نوجد روحي باش كي يجي ما شاء الله تتفشش. اختي ما تفشش عليا اختي بزاف، اختي بزاف اختي. شوفي يا عمري تروحوا عنده شرتي فقلت لهم جاتني مع فالفون في حضره، والله كان حبيبي، كان راني في الانستغرام لو كان راني وريتها له. حبيبي الحانوت في فالديدغا فالفون. شوفوا كنت لبستها في الجزائر حطيتها هنا. هذا كل خطره راني يبدل لي تليفون، هاد الخطرة راح نتوخد راح نبدلو انا. كان راني في الجزائر فالفون يتهلا فيا ويدير لي واحد هنايا ويعطيني بالزوج. معليش كي نهبط للجزائر خطره نجيب من عندك ربعه، براسي ما غير نجيب من عندك ربعه اخو. يا وخ ما جبتهمش النواظر، عم بالي جبتهم وما مش خصك قريب هبلت. دوك ندخلكم الحانوت بصح كاين la musique، دوك نلكم الحانوت ونحشي لها المخايد كاع. على من كنتي فازو؟ راني على لولو بنتي اختي، راني نهضر على بنتي لولو اختي. يا واسمك على لولو بنتي حنوتي، دايرة فيا رايها اختي. قالت لك تريكو جاك مزير، هيا مشي تريكو جاني مزير. نحب المزير اختي، نموت على المحزط. خدمتيني نلبس المحزط. ايه t'es certifiée فازون، مبروك عليك، je viens de le voir. وشنو certifiée؟ وين؟ على الانستغرام. وين je suis certifiée؟ والله ما فهمتك. على الانستغرام ما فرحتش اختي، عباك بلي كاين بزاف راهم يديروا راهم يسيرتيفيو بالدراهم. انا براس ما في الانستغرام راح نهبل ونحيه، ما قدرتش. كاين بزاف راهم يديروا يخلصوا واحد 13 اورو ولا في الشهر ويسيرتيفيو ال compte تاعهم. لا راكي تهضري على الانستغرام. يا اختي انا جاتني من عندهم certifié وهولي، وانا الانستغرام والفت ندير فيه الغنى. Et donc الغنى والله هذيك دوكا كي تجي الشتا نقول لكم روحوا الانستغرام ندير لكم غنية واعره. انا كنت نتحداه من ذاك هو ينحي لي، بصح كي نكونوا سمعنا 10 غنيات باش يحبس لي ال live، ونزيد نعاود موراها 10 غنيات ومن بعد نقول له bye bye. Mais دوكا كي certifié لي شوية واعرة الشيء، يضربني بعقوبة واعره. Alors راح ندير ال possible دوكا كي نروح vacances نهلك له مخو بالواسمو هاد الخطرة ندير العقوبات باش ينحي لي هذيك تاع certifié. Vous bien habillée، vous bien habillée. اني لابسه sport عمري، انا جاية لابسه شورت. صح راني سمينه شويه، بصح والله ما راني سمينه. التيشيرت تاع هذا X small ولا سمول. فهمتوا؟ واو non très bien، merci beaucoup ساميه، merci ma chérie. راني لابسه sport اختي، انا ما نحبش خلط خلط جلط، mais je suis pas trop بزاف classique et tout ça. من نهار نلبس كلاسيك نلبس، بصح دوك même كي نلبس كلاسيك نضربها des baskets من تحت كارثة وخده. هاكي هايلة فازوره وعزينه ما شاء الله. موني merci. Toujours معكم حنوتي fidèle. انا الفيسبوك، انت مريضه اختي نروح تيك توك وكاع. انا ماشي من عابدات الدراهم والخاطرين، انا هذوك اسمو حبيت نmarquer une présence في التيك توك باش نعلو اسمنا ونعلو المحتوى تاعنا باذن الله. راكي top فازو بصحتك، يسلمك عمري. Oui ما شاء الله top، merci ماما. سروال normal مع des baskets مع un t-shirt تاع l'Algérie. يلا fais-toi plaisir فازو تا غيزا، ربي يحفظك غوزا عمري. فازو مدي لنا تيك توك تاعك سي فازو حباش يعطيني غمه. كنت les délices de فازو رحت بدلتو دوك حتى نعاودو دوك سمانه باش نعاود نديرو les délices de فازو. اكتبي حباش فازو حباش يخرج لك. او جا لا غير او جا دوك دقيقة نقول لك. الو راني هبطت، راني في واسمو كينغ، راني هبطت، راني جيت. يا خديجة وصلت يا صح، راني جيت يا خديجة. حفر الحانوت كاع انا ما شفتوش يا سنا خبي. شكون كنت فوق مش كنت حابة تعاطى التليفون الكاطو تاع وليدي. اروح نديكم. يا خرا وجا دار الحانوت كاع وما لقانيش. شوف ما يقولكش راني وصلت، كارثة هذاك الراجل. ما يغيظنيش تيمو كاع اللي ما جبتوش، parce que رايح vacances عباليش كاع به. شريت له واش يحب يقعد مع اختو. دوك نشوفو وراهم. دوك نقول لكم بقى على خير، كي نتلاقاو به نقول لكم بقاو على خير. وجانيه والله غير راهو هيك قاعد. شوف هو يشوف في ال live، راني هبطت في الدرجة ويشوف في ال live على بالي. شوف هو دوك نشري لي واحد البابا بابا كان ما ناكلهاش اليوم نهبل. وليدي يحب. شوفوا لازم ولادكم من داك تجيبوهم يديروا activité هنا. شوفوا وين نلقاوه قاعد يستنى فيا. شوفوا وين راهو. شوف هذيك اللي او كي العجوز يوقف في التليفون يا لطيف. شوفوا وين راهو. شوفوا شتو راهو طنطاعو ياعو. شوفوا كشي دار. شوف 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 راك تشوف فيا. نوض نوض. راهو يشوف ال live سير. ها يموت يموت يقعد يشوف. دوك يشد يمات هاد الساشيات. قتلوني الساشيات هنا اللي يتبع هذوك الماركات تاع الميك اب والماكياج. ما نقدرش نقعد معاكم اكثر من هكذا، راكو غير زيدوا تطلعوا. تحياتي الخالصة لكم، تهلاو في روحكم. هنا دوك تقعدوا غير الموسيقى، يا نقعدوا غير الموسيقى هنا ما نقدروش. Alors تهلاو في روحكم، نتلاقاو من بعد. مانيش دايرة كحول اختي، درت شوية تاع الغسيل وبدا يهبط. هيا تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي، bye bye.